مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عهده لليتامى طفا مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عهده لليتامى طفا هن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي السلام عليه والسلام عليه للسماء يرتقى فأقى بالنقى وغدا وجهه ليلا مشرقا كان من عهده حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عهده لليتامى طفا هن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسقا كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم تمة في العقاب مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عهده لليتامى ضيفا. جزاك الله.